الزلف اللون عسلامة نوال نهار الطاوس السكين غنخدم لي بوندانايا كاين لي سور تيت بوغ لي جون في هكا ميم بوغ لي بيبي نخدم وكا ونتزكنا مكاتيد نخدم تتبع لي طاب هكا على مودي دفرون وكي يسهل نخدم يكوفتي كنت بعد نخدم وكي التنخيطات نشود و يكذوا كيف كيف سي لا ميم شوز هو يكذوا سي لا ميم شوز شو كان وكي خدمات سلي بغيد وكي لي ماي سيري اتقى ميم يدي غتولي ميم كيف نتنين نخدم ومن بعد غنخدم دومي بغيد جو بريفير ماي سيري باك الدفاع يشبه ماي سيري فوالا نخدم هكا ومن بعد نهار تاكي نجبد الخيط هكا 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 نجبد الخيط هكي سين الخيط ومن بعد هو هاك نحكم هذا الخيط هذا الكروشي يدخل داخل لاماي هذه هكا نجبد الخيط نجبد الخيط زوج صافي عندي زوج فوق الكروشي نحكم الخيط هذا الثالث نحي كاع هذو نصوفها سناتاكي ندق ميوس كان هكا ندير فاك ماي سيري غنخدم 10 لي تو ومن بعد ندوي على غرون لكي لافاني نخدم 1 هكا ومن بعد لافان لو بو نخدم 1 2 بعد ندور الخدمة ومن بعد نخدم هكا اها اها نشبد الخيط هذا سهل نشبد الخيط اها هذا ها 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 هاك هذا يسهل هذا هذا هكا ولا دير ساكن كدفع البوا دفع يشبه ديكي بروميتو دوزيام هذا ديكي ربعة ني 4 لي تو نخدم 10 الدفاع اون بوند دو 10 10 تاع لي تور ومن بعد من نخدم 10 وبعد نطفي لو بوياكي ياخد البوياكي لي بوياكي حنا نخيط ومن بعد ندملها غمكا حنا نخيط بقيت نخدم سيغ تيت نير بوندانا نير كل يوم نمشي سيقار يوشبوف نخدم يوشبوف فان دا لا مود خدمة نتير تنوزن
6 يورو في فرنسا 14 جوسكا 14 يورو تينوزون. ايوا تخدم ملايين كنوي تخدم وندي 17 درهم سنت تكورين الصوف تخدم تيما من ونس 5000 تخدم بوندانا يوشبو فون على مود ملي كي نكملها هكا قليا 4 لتر مازال يدير نص 6 او ندملها مكان عفن خير عفن فوق دقيقة يا ربي نقص وين يحرشن 10 مينوت تيفوق ما تنيا جامي تخدم نكروشي ساعة ونص تفوكيت نير اون دوميير صحي نقات كملا دوغ على روان ديرني تور انقالو ديزيام بوس 10 وصلنا اخير et puis une pelote et demie ما يسيري كان نصفها سميس اللهم صل على الصعب بس قال ما يسيري هكا فوالا لافين 10 واحد زوج 3 4 5 واحد زوج 3 4 5 6 7 8 9 10 10 ني ما يسيري منزلقة واقيلا سقانص عرفت ومن بعد وكد نجبدو هكا نجبدو هكذا ونقطع الخيط كبير شويه ديك الزمان الخيط مقرح هكا نشتي ليه ابري 40 سنتيمتر بعد ندخل هنا فوالا نخمس العقده نخمس الكاسير ناوي السكنيت نجيبو البرا ندخل هنا البرا باك نخيطوه هكا شكش من الخيط داخل السكنيت دخلنا الخيط داخل البرا بعد نطبقو على زوج نطبقها في سي ومن بعد نطبقها في سي وهذا على زوج نطبق هكا نطبق دي سي ومن بعد هذا مع هذا هكا دخل هذا هنا وهذا هنا وهذا الخيط يجي هذا نقدس المليوني هكا هكا بعد يسهل بعد نخيطو لي كات اللي نعطيك سهل de façon les bandanas qui خدمن تير على مود c'est-à-dire l'étranger تنوزون عليه الشطاح مي ديك رانا هادي تاعي رخيصيت نورمالمون 25000 يتنوزون في فرنسا يبدي تونس وفيخ نتنوزون عليه 14 12 6 زو حما داك 14 زو تنوزون باسكو خدمنا على مان يعني حسب لا مان دوف نفوس غلاي الحاج كفوس ديالنا ديال الخارج غلاي ماشي ما نكون هكاكي داك خدمنا على السومه يوينات الحاج وفوس حاجه تراديسيونيل تخدمنا مينين عليه سنة شو القيمة ارتيزانال سعوضها الخياطة ونسي جامي مو الطفالة سعوضها دوبل
داك الموديل دي فوا يشبه سوالو من دي فوا كروازي باسكو طاس يخدم لي موديل خدمة 3 4 موديل يكني كل يوم نمشي تخدمها مي هكا يديسا يشبه يسد لا فينيسيون زديه فوالا. مثلا الحاجة هكا يشد كخام تصفيدي ما تخمم الحاجة سيسن نعرفني يبغى تحفظ الكروشي لا بروميير فوا تخدم لي بتيت شوز قبل ما تبدا تخدم الحاجة واعرة كشفي رسمي بدا ياكل ليه اشوف دير لي زيكويدي مزوره راه السورتيت مزوره دير خدمه خصي مسمارن زيكني خصي مسمارن نبدا ومن بعد بدا على لاج دو 9 كني ما ذاك الروشي حفظه علاش 12 كني 12 سنه فوالا ولمتوها يخاف ومن بعد تتساواني أثنتي هادي فوالا هكا هكا غتفتر دي فاكا فوالا شغل 8 دي فاكا من 8 تفكري لي غتلسي ديفان كنتي تزكنا غاميك ديفان خيراكي غادا ندير كروشي الشكشمه على الداخل وكي صافي خاد كي كان دفانا على الخدماس وكي ساعه كاينين خدمه في 2 بوندانا ومن بعد سملاله هذا كدو بونداني خدمه ومن بعد خاضف مي خاضف عني داخلاكي تبان داك الخياطه يشمس مي واكيش بريفير مي خدمه مستبانه الخياطه داين هكا ديس زدي يخاف داك ودي تبان ترى هو كتنجزم الخيوطه كي نيطوايير كلها فوالا هكا اما يمل الصفقه ديبان فوالا بعد ما تولاسلي مشطح كلها لي بيبيز ما تخدم العقاش تخدم لي بابيون لي ديسان كي تبغى مي تيجي بون جون في جو بريفير كان هكا او توم بعد نزكنا لي موديل دوك خدمه ان شاء الله هنا يكون يعجبن في ملي تيدون نستنى ان شاء الله ما يبغاوحني الى ميلون طاسي تابوني على لاشين كاينو خدمه فرق من لي فيديو كيراون ويقري وايض داك لاشين كيتلحو وندينا ملي تيدون نستنى ان شاء الله ما يبغاوحني. مع السلامه الى الفرصه القادمه ان شاء الله.